قلائي. قلائي. إذا العمود القلائي عمود قلائي هو عبارة عن عمود يتكون من إلكترودين، وهذا الإلكترودين مغمورين في ماذا؟ في محلول مختار لماذا؟ لهيدروكسيد البوتاسيوم. وسمي عمودا قلائيا لماذا؟ لأن هذا العمود إذا تم العمود الإلكتروديه مغمورين في قلنا في محلول إلكتروليتي اللي هو هيدروكسيد البوتاسيوم. ونحن نعلم على أن أيونات أو البوتاسيوم له خاصية قلائية، ذلك سمي بعمود قلائي نسبة إلى الخاصيات القلائية التي تميز بها البوتاسيوم. إذن هنا المزدوجتان متداخلتان خلال هذا التفاعل. إذن المزدوجتين، وهنا يكون عندنا الوسط كيف هو قاعدي. إذن المزدوجتان متداخلتان خلال اشتغال العمود القلائي. إذن في هذه الحالة سوف نستبدل قلنا المحلول الإلكتروليتي بمحلول آخر اللي هو هيدروكسيد البوتاسيوم، وكيف هو؟ هذا محلول قاعدي K بلس و H مهم. هذا هو محلول إلكتروليتي مختار قاعدي. قاعدي. إذا المزوجتان المتداخلتان لاشتغال العمود القلائي هي نقطتان. حنا إذا استعملنا هنا محلول إلكتروليتي هو مختار. إذا هي عندنا سوف نستبدل في هذه الحالة أيونات الزيدين دو بلس بالأيونات عندنا أيونات الزيدين. إذا رباعي نسميه حنا رباعي هيدروكسيد أيون رباعي هيدروكسيد الزنك. أيون رباعي هيدروكسيد ماذا؟ الزنك. هذا أيون رباعي هيدروكسيد ماذا؟ الزنك والمزوجة الأخرى اللي هي MnO2 MnOH. إذن هذو هو مزوجتان متداخلتين في خلال اشتغال العمود القلائي باستبدال الأيونات الزيدين دو بلس برباعي أيون رباعي هيدروكسيد الزنك الزيدين OH 4 دو موان. ثم نحتفظ بنفس المحلول الإلكتروليتي اللي هضرنا عليه اللي هو الكاثود الذي يتم التعميل ديالو اللي هو MnO2. إذا على مستوى القطب الموجب هناك الكاثود اللي هو ثمن هيدروكسيد المنغنيز، وعلى مستوى الانود هناك تفاعل او تآكل صفيحة الزنك المكونة لهذا العمود. إذا سوف نعطي من التبيانة الاصطلاحية للعمود. إذا التبيانة الاصطلاحية للعمود القلائي. تبيانة الاصطلاحية للعمود القلائي. إذا تبيانة الاصطلاحية للعمود القلائي هي لدينا Mn. إذا نفس البنية قطب موجب قطب السالب قنطرة الملحية ثم MnO2 MnOH ثم على اليسار Zn OH4 2 دوم. هذه تبيانة اصطلاحية لاشتغال ماذا؟ العمود القلائي. إذن المعادلة الحاصلة
لاشتغال العمود القلائي. إذا من خلال المعادلة الحاصلة صرنا نحدد دائما من أجل الحصول على المعادلة الحاصلة يجب تحديد المعادلة الاختزال، معادلة نصف معادلة الاختزال ثم نصف معادلة الأكسدة. إذا نصف معادلة الاختزال ويسمى بالاختزال الكاثودي. إذا الاختزال هناك اختزال ثاني هيدروكسيد المنغنيز MnO2 تحول إلى MnO2H يعني هيدروكسيد أكسيد المنغنيز زائد دائما H بلس إلكترون، ثم نصف معادلة الأكسدة، وهذا حدث على مستوى الأنود تسمى الأكسدة الأنودية. ثم لدينا هنا هنا واحد الجرافيت، استعملنا الجرافيت قضيب من الجرافيت أو الكربون. إذا نتمم اسم هذه الأكسدة ثم الأكسدة الأنودية. إذا الزيلين تحول إلى زيلين أو H4 2. إذا لدينا إذا الزيلين تحول إلى أيون رباعي هيدروكسيد الزنك. إذا الزيلين بلس زيلين أو موان. إذا كل واحد الموازنة قلنا لأن الوسط قاعدي. إذا لدينا الزيلين بلس عندنا OH موان، إذا 4 من OH موان، إذا 4 OH موان يعطينا زيلين OH 4 2 موان بلس عندنا موازنة. إذا عندنا هنا 4 عندنا في حفاظ العنصر الأكسجين والهيدروجين، عندنا الهيدروكسيد وسط قاعدي، إذا ولات عندنا 4 OH موان، وعندنا هنا زيلين OH 4 2 موان، إذا خصني دو إلكترون باش نكون باش تولي عندي المعادلة متوازنة. إذا هذا ذرة الزنك واحد. بالنسبة للمركب OH عندنا 4، إذا 4 OH موان، ثم عندنا 2 موان، إذا نزيد 2 موان ولا عندي 4 موان. إذا هذه هي نصف معادلة الأكسدة. ثم المعادلة الحصيلة، المعادلة الحصيلة نفس هذا، نسمي هذه واحد أ وهذه بي. نضرب المعادلة أ هي هذه، نضرب المعادلة أ في 2، نجد 2 MnO2 زائد 2H بلس 2E موان تعطينا 2MnOH، نسميها مثلا سي. إذا نجمع السي وعلى ديالنا هذه مع هذه، بجمع المعادلتين ب زائد سي نجد عندنا هي 2 MnO2 زائد زيلين زائد 4 OH موان بلس 2H بلس
زيليكترون مع لي زيليكترون غتمشي، يبقى ليا فقط زيدين و اش 4 2 موان بلس 2 ام ان او و اش. يكافي عندنا 2 ام ان او 2 زائد زيدين زائد، هنا تلاحظ على ان عندي هنا 4 او اش موان زائد جوج اش بلس. إذا غنفكك هادي تولي عندي جوج او اش موان زائد جوج او اش موان زائد جوج اش بلس تعطينا زيدين ديال او اش 4 2 موان بلس 2 ام ان او او اش يكافي هنا 2 ام ان او 2 زائد زيدين عندنا هنا 2 او اش موان بلس 2 اش بلس تولي لنا بلس 2 او اش موان بلس 2 نعمل بجوج بين او اش موان بلس اش بلس. هنا نحاول بما ان جمعنا نحاول ندير سهم واحد يعطينا زيدين او اش 4 2 موان بلس 2 ام ان او او اش. إذا نتمم ونكمل الفوق. إذا نعلم أن او اش موان زائد الاش بلس تعطينا جزيئات ديال الماء اش دوز. إذا اش دوزو هذه عرفنا في دراسة التحولات التلقائية في دراسة ديال التحليل البروتوني الذاتي للماء. إذا نتمم غتولي تبقى عندنا إذا 2 ام ان او 2 بلس زيدين بلس 2 او اش موان ديما الحروف تكون بارزة كبيرة زائد جوج اش دوزو تعطينا زيدين او اش 4 2 موان بلس 2 ام ان او او اش. إذا هذه هي المعادلة الحاصلة. إلى التحقق دائما تنشوف انحفاظ عدد الذرات، يعني ديما المغنيسيوم عندي جوج، المغنيسيوم عندي جوج، الزنك عندي واحد، الزنك عندي واحد، او اش عندي جوج، عندي الأكسجين عفوا الأكسجين عندي جوج زائد جوج هي 4 زائد جوج هي 6. إذا عندي هنايا 4 زائد عفوا هنا عندنا 4 الأكسجين، إذا 4 زائد جوج هي 6 عفوا زائد جوج هي 8. إذا عندنا هنا هي 4 الأكسجين عندنا هي 4 وهنا عندنا جوج مع جوج بجوج هي 4 إذا 4 زائد 4 هي 8. إذا المعادلة إذا هناك انحفاظ العنصر الأكسجين. نمشيو بالنسبة للهيدروجين. الهيدروجين عندنا هنايا جوج وهنا 4 هي 6، هنا عندنا 4 وهنا عندنا جوج هي 6. فيما يخص الشحن عندنا هنا ناقص جوج، هنا عندنا ماذا ناقص جوج، إذا المعادلة متوازنة. إذا هذه المعادلة الحاصلة لماذا؟ لاشتغال العمود القلائي. إذا دائما تنشوف تنوصل المعادلة الحاصلة ديالي ضروري خصني نشوف انحفاظ العناصر الكيميائية، هذا حسب قانون لافوازي انحفاظ العنصر الكيميائي أثناء التفاعل الكيميائي. إذا خاص يكون عندنا عدد الذرات العنصر الكيميائي المتواجدة في المتفاعل خص يساوي عدد العناصر الكيميائية المتواجدة في النواتج. إذا هذه هو المعادلة الحاصلة لاشتغال العمود القلائي.
ثم لدينا مجموعة من الأعمدة، خاصة كذلك العمود شكل القرص الذي يتم استبدال محلول يتم استبدال الكاثود ثاني أكسيد المنغنيز بأكسيد أكسيد الفضة. نستعمل في هذه الحالة أكسيد الفضة، وكذلك نستعمل مزوجات. الآن سوف ننتقل إلى نوع آخر من الأعمدة، هو المعمول الأساسي، وهو الذي يعرف في هذه الحالة هو التطور التكنولوجي في تطوير الأعمدة وفي اقتصاد الطاقة، وهو العمود دو محروق. إذا العمود دو محروق يتم استعماله في مجال لا ناسا، يعني في روائد الفضاء، من أجل تزويد المركبات الفضائية بطاقة كهربائية نتيجة تفاعل كيميائي بين الهيدروجين والأكسجين، وهي طاقة آمنة وصديقة البيئة. الآن سوف ننتقل إلى العمود دي محروق.